مية هلا، سوينا وجبة كاملة، بس شنو شوي شوي. هسه بدينا بال potato ورا ما خلصنا ذيك مال صوصات، وحنكمل ان شاء الله بالمستقبل بالهمبرجر. يلا تكمل الوجبة كلها. اخذنا ال potato، حطيناها بمي، نقعناها. انا كان المفروض يعني ورا ما اطلعها انشفها، بس شفتتها رأسا وبالدهن رأسا وما طلع. هي مرتين تنحط بالدهن، تتقلع على النص، تطلع تبرد، وبعدين تتقلى مرة الأخرى. ما سويت هذا الشيء، فصارت مثل ما تشوفون منتهية شوية، فحجرب طريقة لخ تطلعها أضبط. هذا شكلها حاليا ويا الصوصات اللي سويناها، بس شنو مخرقين خطية، الله يسهل. اي هسه حنسلق potato. سلقنا potato نفس قطعناها طبيعي، يعني اصابع او finger، وهذا نحطها بالفرن، ملح، فلفل اسود، بابريكا، بس الفرن. صارت خرافية بهذا الشكل. خلينا نسمع صوتها ورا ما نرتب الوضعية. رتب اخوي، صوتها يكون خرافي، يعني مقسبة، صارت رهيبة. هسه ويلي، اي هيك هيك هاي تستاهل، بس ذيك يعني مو ما تصير هيك، بس انا غلطت فيها هنا، فرجعت اخذت المسلوقة ومشيت بها الوضع. ممكن بالمستقبل نسوي french fries والف عافية.